تعاني من الشخير صار الموضوع كتير سهل مع الطب الصيني التقليدي. بالبداية راح نفعل المنطقة اللي موجودة هون بالإبهام بالمنطقة المجاورة، وبأول تمرين استخدمنا هذه المنطقة من اليد. التمرين الثاني رح نعتمد على الإبهام من هذه المنطقة، رح نستخدمه بفرك منطقة الأنف صعودا ونزولا. نمارس هذا التمرين أيضا تقريبا 100 مرة. أما النصيحة الثالثة أنه نحاول ما نجهد حالنا بالعمل، نحافظ على الوزن وننام على الجهة اليمنى، وهيك رح نريح الكل من شخيرنا.